يجي هنايا يوصف لك في بوريطه. في بعض الاحيان والله الا نشوف حنا كجزائريين مقصرين في حق بعض المسؤولين كما عمار بن جامع. عمار بن جامع هذا من حق اي مسلم يفتخر به، ماشي غير حنا الجزائريين، من حق اي مسلم يفتخر به. كاين بزاف شعوب عربيه باقي خاطرهم هكا على غزه، يشوفوا هذوك الاطفال وهذوك الضحايا والقصف وهذه الامور قلبه ياكله، يقول لك لا حول ولا قوه الا بالله، يقول لك ما كانش واحد هضر عليهم. ها هو عمار بن جامع هضر عليهم. فخر للامه الاسلاميه وفخر للدوله الجزائريه، ونفتخر به انا كمواطن جزائري. هي عاود روح قول لي انت يا شيتا. وريني رئيس لجنة القدس تاعك شاد وأمير المؤمنين وحامي الملة والدين، يحمي غير مصاصيطه حامي الملة والدين. العياش هادو تقول داير لهم les lentilles ما يشوفوش الحقيقة. يشوف هذاك بوريطه مجمع كما المداحات، مجمع هكا incliné ويهضر هكا بيده وعنده واحد الصوت كما تاع اليسا، هي ويجي يوصفه لك واحد الوصف انت تحسب راه يمدح في الملوك تاع الجاهليه. ولا بوريطه المقص الذهبي، اسد الدبلوماسيه، سياسي محنك ودبلوماسي مبعر. ما عندكش عينين نتايا؟ هذاك هكاك راك تشوف فيه هكا. هي بن جامع، عمار بن جامع، انا كيش نشوفه وانا كيفاش نوصفه والله الا sérieux. بوريطه déjà غير اسمه كي داير، لو كان انسان ما يعرفه شو يسمعك تعيط له. عندهم واحد الاسماوات بوريطه، ابرهوش، صنايبي، منار سليبي. الاسماوات هادو لو كان يجي واحد براني هكا ما يعرفهم شو يسمعك تعيط لهم يقول لك لا تتنابزوا بالالقاب، يحسبك راك تعيب عليهم. ما عندهمش حتى اسماوات كي الناس. هي هادو يجي هنايا هكا les lives وكاع يوصفهم لك على اساس مانيش عارف. دبلوماسي محنك، اسد الدبلوماسيه، بوريطه المقص الذهبي. وهو كيبقى يهضر لك كي تسمع. انا بعد واحد كي نسمع الخطاب نتاعه نفسي تقوم. هذاك بوريطه كي نسمع الخطاب تاعه نفسي تقوم. يو يوصفه لك هذا الوصف هذا. انت دروك كي بوريطه راك توصفه كيما هاك. عمار بن جامع انايا كيفاش نوصفه؟ عمار بن جامع في مجلس الامن، ماشي في البرلمان الجزائري ولا قال راه يدير رجله هنايا في بلاده، ولا في مجلس الامن. مجلس الامن هذا ماشي la foire، ما تقدرش تدخل له نتايا.